السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو اللي خاص بالميكرو ايكونومي ديال السيمستر 1 اللي غنشوفوا فيه ليكزامان كي سي ام رقم 2. شرحت لكم في الفيديو الماضي الاكزامان كي سي ام رقم 1. دابا نشوفوا الاكزامان كي سي ام رقم 2. نشوفوا واحد اكزامبل دوزيام اكزامبل ديال الكي سي ام. دونك بوغ هاد الاكزامان هذا نبداو بالكيسيون دو كور 10 نقط، وكاين اكزرسيس فيه 10 نقط. نبداو الكيسيون دو كور بارتي 1. La microéconomie essaye d'étudier le comportement des consommateurs rationnels. Ce dernier, notez bien, pour chaque question, une seule réponse doit être cochée. La question fait réponse juste وحدة. Réponse وحدة اللي كاينة. Donc, la microéconomie essaye d'étudier le comportement des consommateurs rationnels. Ce dernier, veille à ce que ses dépenses dépassent son revenu, veille à ce que ses dépenses soient au-dessus de son revenu, veille à ce que ses dépenses soient égales à son revenu. Aucune proposition. Bien sûr, le jawab صحيح هو la microéconomie essaie d'étudier le comportement des consommateurs rationnels. Ce dernier veille à ce que ses dépenses dépassent son revenu. واش هو كيقلب ان لي ديبونس ديالو هما اللي واش لي ديبونس ديالو كيفوتوا لو ريفوني ديالو، ولا سي ديبونس سوا au-dessus de son revenu، ولا لي veille à ce que dépenses soient égales à son revenu. حنا كنعرفوا بان الكونسوماتور راسيونيل ديما هو كيكونسومي كيديبونسي لا توتاليتي دو سون ريفوني، يعني سي ديبونس كتساوي لو ريفوني ديالو، لا لي ديبونس ديالو كيساوي لو ريفوني ديالو. ديما الكونسوماتور راسيونيل راه خاصو يكون R كيساوي X P دو X زائد Y P دو Y. دونك هادو كيمثلوا الديبونس وهذا لو ريفوني. هو ديما يعني خاص لي ديبونس سوا ايغال سو ريفوني. دونك الجواب الصحيح هو سي، هو لا بون ريبونس. سي هي لا بون ريبونس. شوفوا كيسيون نيميرو 2. كيسيون نيميرو 2 قال لنا لو كونسوماتور راسيونيل dispose, le consommateur rationnel dispose pour ses achats déterminés d'un revenu. Donc le consommateur rationnel باش يقدر خاصو واحد الرevenu. Donc واش هاد الرevenu ديالو limité qu'il ne peut pas emprunter. Limité qu'il peut emprunter, c'est limité qu'il peut épargner. Aucune proposition. الجواب الصحيح هو B. B. لأن لو ريفوني ديال لو كونسوماتور راسيونيل هو ليميتي محدود، يعني كونترانت بيدجيتير، وهذا لو ريفوني راه ممكن انه يسلفو كيل بو امبرانتي، يعني ماشي بالضروره هو كيمثل لو اللي كيمثل ديالو، ممكن انه يسلف هذا لو ريفوني ديالو. دونك كيسيون نيميرو 3. Pour question numéro 3, comprendre le comportement du consommateur nécessite seulement باش نقدروا نفهموا لو كومبورتمون ديال لي كونسوماتور خاصنا nécessite seulement l'étude de ses contraintes, l'étude de ses choix et ses préférences, l'étude de ses contraintes, de ses préférences et de ses choix. D. Aucun proposition. الجواب صحيح هو سي. علاش؟ لان الكونسوماتور راسيونيل باش نفهم لي كومبورتمون ديالو راه خاصني ندرس لي كونترانت ديالو، كونترانت بيدجيتير، خاصني ندرس لي بريفيرونس ديالو شنو كيفضل، لي شوا دو بريفيرونس، وخاصني ايضا ندرس لي شوا ديالو. دونك الجواب الصحيح سي. Question numéro 4. Dans l'approche ordinale, le calcul du liquidité marginal est. Dans l'approche ordinale, le calcul du liquidité marginal est A. Très important pour trouver l'équilibre de consommateur. Pas du tout important pour trouver l'équilibre de consommateur. Moins important pour trouver l'équilibre de consommateur. Alors bien sûr, l'analyse ordinale, il a bien l'équilibre de consommateur. Alors ضروري خصنا نحسبوا l'utilité marginale. بحال دابا لا ميثود دو تي ام اس. لي ميثود دو تي ام اس هو لوتيليتي مارجينال دو اكس لوتيليتي مارجينال دو اكس، يعني راه مهمه باش نحسبوا باش نحددوا ليكيليبر دو كونسوماتور. دونك تري امبورطون بور تروفي ليكيليبر دو كونسوماتور. الجواب الصحيح هو ا. دابا نشوفوا لي كيستيون سويفونت. هو كيستيون 5. La courbe d'indifférence représente les paniers des biens ayant un niveau de satisfaction complémentaire, indépendant, similaire, aucune proposition. Donc هاد لا courbe d'indifférence كيتكون من لي باني دو بيان. دونك لا courbe d'indifférence يكون فيه دو بيان، بيان اكس اي بيان ايكغيك. دونك هاد لي بيان كيفاش دايرين؟ سون هاد لو نيفو دو ساتيسفاكسيون ديالهم كيكون سيميلير، كيكون عندهم نفس النيفو دو ساتيسفاكسيون.
Pourquoi? Parce que la courbe d'indifférence est la courbe qui joint l'ensemble des combinaisons de biens X et Y qui procurent au consommateur le même niveau de satisfaction. يعني les deux biens عندهم نفس niveau de satisfaction. Donc, le niveau de satisfaction est similaire. Donc, on dit que les préférences sont strictement convexes. Les préférences sont strictement convexes. Lorsque deux paniers de biens, lorsqu'on utilise deux paniers de biens, trois paniers de biens au plus, aucune proposition. Donc, هنايا كنقول أن strict مثلا كنشدو هذا هو لا كورب دانديفيرونس وكيكون convexe. يمكن نقولوا strictement convexe. strictement convexe يعني يمكن يكون مثلا عندي 3 بيان، يكون عندي مثلا واحد البيان A، واحد البيان B، هنا عندنا واحد البيان C. دونك كنقولوا strictement convexe يعني ان جميع لي بيان اللي كاينين هنايا اللي كيكون ديالهم كبر من هذا. دونك الجواب الصحيح هو C. يعني كثر 3 بيان او بليس. يعني باش ندرس لا كونفكسيتي خاص يكون 3 بيان او بليس. راه هاد لي بيان A مثلا البيان A، هاد البيان B، البيان C و البيان A. دونك كاين دي بيان اخرين يعني كاين 3 بيان اي بليس حتى يكونوا 3 بيان ولا اكثر باش ندرس لا كونفكسيتي ديال لي بريفيرونس. دونك كيسيون نيميرو 7. La courbe d'indifférence est une représentation géométrique. De quoi? La courbe d'indifférence. باش نمثلوا la courbe d'indifférence شنو كنحتاجوا la fonction d'utilité. Donc الجواب الصحيح هو B. Donc la courbe d'indifférence ماشي de la fonction de la demande. La fonction de la demande عندها واحد التمثيل البياني ديالها. ماشي لا كورب دو كونسوماسيون ريفوني عنده التمثيل البياني ديالو. دونك لا كورب ديفيرونس هو ريبريزونطاسيون جيوميتريك دو لا فونكسيون ديتيليتي. لان باش نمثل ليكواسيون باش نمثل لا كورب دانديفيرونس راه كيعطوني لا فونكسيون ديتيليتي وكنجبد ايكغيك كتساوي اف لي اكس. يعني كنجبدها منها وكنحدد ليكواسيون ديال لا كورب دانديفيرونس كنمثلو. دونك كيسيون 8. لو شونجمون دي كومبورتمون دي كونسوماتور اي لو ريزلتا دو. هو الريزلتا ديالاش؟ هذا الكونسوماتور كي شونجي le comportement dialogue, l'effet de revenu, l'effet de substitution, les deux à la fois. Aucune proposition. دابا شنو السبب اللي كيخلي هذا الكونسوماتور كيشونجي لي كومبورتمون ديالو؟ لي دو. يعني ليفي دو ريفوني و ليفي دو كونسوماسيون، ليفي دو سبستيسيون. بجوجهم كيخلوا انه يشونجي لي كومبورتمون ديالو، يعني كيولي كونسومي موا ولا كونسومي كثر. دونك choisissez la formule correspondant à la fonction de Lagrange. شنو هذيك la fonction de Lagrange؟ واش الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه؟ دونك ولا aucun réponse. بيان سيغ هو A. حيت la fonction de Lagrange راه هي هكا كتكتب اي كتساوي اكس اي لا فونكسيون ديتيليتي زائد لاندا ار ناقص اكس بي دو اكس ناقص اي بي دو اي. دونك الجواب الصحيح هو A. دونك ابخي نشوفوا كيستيون نيميرو 10. Au point de tangente, la courbe d'indifférence et la droite de budget ont un point de différence, la même pente et une pente progressive. Bien sûr, la même pente. Qui a de la pente. حيث هنايا جينا بوان هكا. دونك هادو كيكون عندهم نفس البونت. ها هو نفس البونت عندهم. انهم كيكونوا طونجونت يكون عندهم نفس لا بونت. ميم بونت. دونك شوفوا دابا الاكزرسيس. soit la fonction d'utilité suivante i كتساوي 2x أس فاصلة 5 y أس فاصلة 5. En présentant les choix exprimés d'un consommateur, x et y sont les quantités consommées bien x et y. Le calcul du TMS est égal. دابا نحسبوا TMS. باش نحسبوا TMS هو l'utilité marginale TMS هو de x y هو l'utilité marginale de x على l'utilité marginale de y. جينا نحسبوا l'utilité marginale de x هو الاشتقاق ديال هذه بدل دونك هي 0.5 في جوج هي 1. دونك x أس ناقص 0.5 و y راه كتبقى كونستون 0.5 او باغ ديال y l'utilité marginale de y. دونك 0.5 في جوج هي 1 غتبقى لنا x أس 0.5 كتبقى كونستون و y هي ناقص y أس ناقص 0.5 دونك هذه غنزلوها تحت تولي x 0.5 الاخرى يعني يبقى ليا y على x. هذا هو تي ام اس. دونك الجواب الصحيح هو سي. ولا ممكن تخدموا واحد لا ميثود اللي وريتكم ديما اللي كيعطونا واحد لا فونكسيون يوتيليتي كتساوي ا اكس أس الفا y أس بيتا
ديما كيعطونا فونكسيون دياليتي لهذا الشكل. راه تي ام اس شنو هو؟ تي ام اس راه توجور تي ام اس اكس ايكغيك راه توجور غيساوي الفا، هاد الاس اللي فوق اكس كنضربو في ايكغيك على بيتا في اكس. يعني في هاد ليكزومبل هذا هنا الفا هي 0.5، دونك تي ام اس هو يساوي 0.5 مضروبه في ايكغيك على 0.5 الاس اللي فوق ايكغيك هو 0.5 في اكس، دونك 0.5 تختزل مع 0.5 يبقى لي ايكغيك على اكس. دونك هذا هو الجواب الصحيح بلا تحتاجوا هذا الشيء كامل. دونك كيسيون نيميرو 2 لا ميم شوز، سوا لا فونكسيون ديليتي سويفونت U كتساوي 3 x y représente le choix optimum des consommateurs x y sont les quantités consommées des biens x y. لو كالكول تي ام اس خدموا هاد لا ميثود اللي قلت لكم هادي. ها هو شنو هو الفا هنا؟ هو واحد، و y شنو هو الاس اللي اكس؟ هو واحد، الاس اللي فوق y هو واحد. دونك الا خدمنا بهذا هو الفا في y، يعني واحد في y على واحد في اكس، يعني الجواب الصحيح هو سي. واحد تمشي مع واحد، دونك هي جي. هذا طبقنا هذا الشيء اللي قلت لكم دابا هنايا. هادشي راه باين سابقا خدموا في كي سي ام، ما تحتاجوش ديما الا عطاكم فونكسيون ديال على هذا الشكل هذا خدموا بهذه الطريقه هذه. دابا هنايا عندنا واحد لا فونكسيون اكس واحد 3 y جوج 3. لا فونكسيون ديتيليتي البري دو اكس كيساوي 6، البري دو y كيساوي 24. السؤال هو لا نوفيل كونسوماسيون بيان هو نحدوا ليكيليبر دو كونسوماتور. هنا قال لنا الغوفوني كيساوي 72. سي لو غوفوني دوبل، الا دوبل لو غوفوني، الا دوبل لو غوفوني، دونك نخدموا بالتي ام اس، لا ميثود دو تي ام اس. دونك هنايا تي ام اس كيساوي اكس اي كيساوي ليوتيليتي مارجينال دو اكس لا ليوتيليتي مارجينال دو y كيساوي بري دو اكس على بري دو y سو كونترانت ان لو روفوني كيساوي اكس بي دو اكس زائد y بي دو y. دونك غنحسبوا التي ام اس نستخدموا بديك الطريقه اللي قلت لكم، هي ان الفا هو 1 على 3 وبيتا 2 على 3، دونك 1 على 3 في y على 2 على 3 في اكس بري دو اكس كيساوي 6 و بي دو y 24. هنا قال لك سي لو غوفوني دوبل، يعني الغوفوني 72 اللي يولي 144 الدوبل. دونك لو كونترانت هو 6 اكس زائد 24 y. دونك هنا عندي الجداء الوسط من جهة الطرفين، يعني 24 في 1 على 3 هي 8 y، 6 في 2 على 3 غتخرج لينا 4 اكس. دونك هذه غتبقى 144 كتساوي 6 اكس زائد 24 y. دونك هذه اش كتساوي؟ يعني y كتساوي 4 على 8، 4 على 8 هي 1 على 2 اكس. دونك شنو غنديرو؟ هاد y نعوضوه هنايا، دونك 144 كيساوي ليا 6 اكس زائد 24 مضروبه في 1 على 2 اكس. طوا تعوض y بهادي. دونك دابا نخدمو غير على هادي، نخدمو على هادي. دونك يعني ان y كتساوي 1 على 2 اكس، وهنايا هادي 6 اكس 24 تمشي مع 2 بقى لنا 12 اكس. 6 زائد 12 اكس هي 18 اكس. دونك 144 كتساوي 18 اكس 18، لان 24 هادي 24 مقسوم 24 على 2 هي 12 اكس، و6 زائد 12 اكس هي 18 اكس. دونك يعني ان اخرج لنا ان اكس ايطوال تساوي لنا 144 على 18. 144 على 18 عطاتني لنا 8، و y ايطوال انا هي كتساوي النص ديال اكس. دونك y ايطوال كتساوي 4. دونك الجواب الصحيح هو هذا، ها هو سي اكس ايطوال كتساوي 8 و y ايطوال كتساوي 4. دابا reprenons la même exercice. Donc question 13 déduise la formule de la courbe de consommation revenu. La courbe de consommation revenu هو هذه ليكواسيون ديالو، هو هاد ليطاب، هي هذه y بدالة اكس. يعني شنو هو y في 1 على 2 على اكس، هي هذه هي ها هي راه نيت هذه راه هي 1 على 2 على اكس، غير هو كتب لك اكس على 2، راه 1 على 2 اكس راه هي نفسها اكس على 2. دونك الجواب الصحيح هو هذا هو لا كورب دا كونسوماسيون ريفوني. دابا كيستيون نيميرو 15. Considérons 3 produits A et B et C.
dans le taux de variation de la demande de A كيساوي 0.10 pour B ناقص هذا راه ناقص pour B ناقص 0.25 pour C 0.125 le taux de variation de prix de A 0.25 de B 0.30 et de C moins 0.1 le bien qui a une élasticité positive شكون هو واش le bien A B C aucune réponse المهم نرجعوا باش نشرح لكم مزيان باش تفهموا هاد لابارتي هادي دابا نشوفوا هنا مزيان شنو قالوا لي عطاونا 3 بيان عطاونا البيان A le bien B et le bien C قال لك la demande de A qui تزاد ب 0.10 quantité la demande هو la quantité de A كتزاد 0.10 نحولها بورسونتاج دابا الفارياسيون الا كانت بوزيتيف يعني كيتزاد الا كان نيجاتيف راه كينقص دونك هذه بوزيتيف 0.10 بوزيتيف يعني كونتيتي دو A كتزاد ب 10% نحولها بورسونتاج الكونتيتي دو بي شنو قلنا ناقص يعني كتنقص 0.25 نحولها بورسونتاج هي 25% كتنقص او كونتيتي دو سي كتزاد بموجبه ب 12.5% نحولها بورسونتاج ضربها في 100 شنو السبب ديال هذا لوطو قال لك لوطو ديال لوطو دو بري دي يعني اش هذه امبليك ان السبب ديالها هو ان البري دو ا البري دو ا بوزيتيف يعني حتى البري دو ا كيتزاد 25% كيتزاد البري دو بي بوزيتيف يعني بري دو بي كيتزاد ب بري دو بي كيتزاد 30% او بري دو سي كتلاحظوا ناقص بري دو سي ناقص يعني كينقص ب 10% يعني هنا اش كتعني هادي الا تزاد لو بري دو ا ب 25% لا كونتيتي كتنقص يعني هذه غولاسيون انفيرس لا عفوا هذه كونتي بوغ ا الا تزاد البري دو ا كيتزاد لا كونتيتي دو ا كيتزادوا بجوج دونك هذه غولاسيون بوزيتيف الا طلع ا بري دو ا كيطلع لا كونتيتي دو ا دونك غولاسيون بوزيتيف دابا هنايا عنده ايفي بوزيتيف يعني ملي كيتزاد البري دو ا كتزاد لا كونتيتي دو ا دونك هنا عندنا واحد الايفي بوزيتيف ديال البري دو ا الا زاد البري دو ا كتزاد لا كونتيتي دو ا بوغ بي الا تزاد لو بري دو بي شنو كيوقع على كونتيتي دو بي كتنقص دونك غولاسيون نيجاتيف بوغ سي الا نقص لو بري دو سي كيطلع لا كونتيتي دو سي دونك غولاسيون بوزيتيف العكس ديما الا كان عندهم لانفيرس راه بوزيتيف نيجاتيف الا كان عندهم نفس لو سونس بحال دابا ا تزاد بري دو ا زدت لا كونتي دو ا دونك نفس المنحى دونك بوزيتيف هنا بي البري كيطلع لا كونتيتي كتنقص دونك موان هذا بوغ سي البري تينقص لا كونتيتي سي دونك شكون اللي الاستيزي بوزيتيف هو ا عنده ليفي بوزيتيف دونك ا هو الجواب الصحيح الجواب الصحيح هو ا دابا كيسيون نيميرو 16 quand l'élasticité croisée est positive on dit que et quand l'élasticité croisée est positive, on dit que les deux biens sont substituables. Il est quand positif, substituable. كيفاش l'élasticité croisée زاد الثمن ديال prix de y شنو درت انا زدت في الكونتيتي دو اكس يعني substituable هذا راه انتربريتاسيون زدت الثمن ديال prix de y شنو درت عوضت y bx donc les deux biens sont substituables. Question numéro 17. Connaissons la quantité demandée d'un bien X dont la quantité X c'est 200 pour un prêt de 2 dirhams, sachant que pour un prêt de 24 dirhams, la demande de bien X diminue de 5% et le prix de demande de bien est égal à. المهم شنو قال لي هنا؟ قال لي prix واحد ديال X كاين كيساوي 20. Le prix de X ولا 24 دونك شنو وقع لا كونتيتي دو اكس لا كونتيتي داو هنا اول حاجه نشوفوا شنو هو لا فارياسيون دونك لا فارياسيون دو بري كتساوي اش 4 دراهم هو تزاد ب 4 دراهم شنو كتمثل في البورسونتاج
كتمثل يعني ان البري تزاد بواحد 20%. كيفاش تحسبتها؟ الزياده كنقسم على الثمن الحقيقي 4 على 20. شحال تزاد ب 20%، لان 4 كتمثل 20% من 20 درهم، دونك تزاد ب 20%. شنو هو النتيجه ديال هذه الزياده؟ هاد ليفي ديال هاد الزياده هو ان لا كونتيتي دو اكس نقصات بشحال؟ نقصات ب 5%. نقصات ب 5%. يعني شنو هذا؟ البري تزاد لا كونتيتي نقصات. نرجعوا لذاك التمرين الاول قلت لكم الا كان واحد لو سونس انفيرس يعني الالاستيسيتي اول حاجه راه كتكون نيجاتيف. الالاستيسيتي تكون نيجاتيف. كيفاش كنحسب النيجاتيف؟ دونك 20% 5%. يعني كيفاش كنعرف؟ كيفاش نحسبها؟ غنشد 5 غنقسم على 20. 5 نقسم على 20 دونك غتعطيني 0.25. هكا كندير. هذاك لوطو باش تزاد باش تفاريا باش لا طو دو فارياسيون ديال لا كونتيتي على لو طو دو فارياسيون دي بري غيخرج لي 0.25. 5 على 20 0.25. دونك الاستيسيتي الجواب الصحيح هو هذه. اصلا غادي تكون موا 0.25، ولكن هذه الاشاره انفيرس يعني غادي تكون موا، يعني الجواب الصحيح هو هذه ناقص 0.25 هو الجواب الصحيح. دابا كيستيون نيميرو 18. Le résultat de calcul de l'assister dans la question numéro 17. La question numéro 17. لاحظنا إلا تزاد البري دو إكس لا كونتيتي كتنقص. Le résultat de donc question 1. On va vers quel type de bien؟ اش من نوع ديال لي بيان؟ بيان انفيريور راه هو اكسبسيون. بيان انفيريور إلا تزاد البري راه كتزاد لا كونتيتي دوموندي. بيان سيبيريور إلا تزاد البري راه كتزاد لا كونتيتي دوموندي ولا العكس. ولكن لي بيان نورمال هما اللي كتطبق عليهم لوا دو دوموند. يعني إلا تزاد لي بري كينقص لا كونتيتي، إلا نقص لي بري كتزاد لا كونتيتي. دونك بيان نورمال. كيسيون نيميرو 19. Le revenu moyen de consommateur de bien X est diminué de 4%. يعني أن الرevenu نقص 4%. En même temps, la demande de bien X est diminuée de 4%. شنو هي النتيجة؟ ليفي ديالو أن لو كونتيتي دو إكس نقصت بجوج في المية. اش كتلاحظوا هادو؟ عندهم نفس السونس، نقصوا بجوج. دونك الاستيسيتي غتكون بوزيتيف، يعني لي في بوزيتيف. نقصوا بجوج ولا تزادوا بجوج راه بوزيتيف. ناقص مع ناقص راه كتعطينا زائد، زائد مع زائد كتعطينا ناقص. دونك كيفاش نحسبها؟ بحال حسب في سميتو كنشدوا لوطو باش تزاد لا كونتيتي جوج كنقسم على لوطو باش تزاد البري. دونك جوج على 4 هي 0.5. دونك الجواب الصحيح هذا راه بوزيتيف هي ا. شوف هي ا هذه راه ناقص، هي ا هي 0.5. لا رevenu كتساوي 0.5. Donc, question numéro 20. En analysant la graphique suivante, l'élasticité représentant est celle du واش bien du X bien supérieur, bien supérieur, c'est-à-dire supérieur, bien supérieur, bien inférieur, aucune proposition. Donc, إلا جينا مثلا نديرو هاد النقطة هادي، مثلا هاد النقطة هادي مثل الإسقاط، اش كنلاحظوا؟ كنلاحظوا هادو راه مساويين. يعني داك لوطو باش كيتزاد الغوفوني هو لوطو باش كيتزاد. دابا هادي راه كانت واحد يعني حتى تزاد واحد، يعني لوطو باش كيتزاد الغوفوني هو لوطو باش كيتزاد لا كونتيتي دوموندي. دونك هذا يعني كتكون عندنا الالاستيسيتي الغوفوني كتساوي واحد. داك هو داك لوطو باش كنزيدو الغوفوني هو لوطو باش زدنا الغوفوني ب 100%، لا كونتيتي دوموندي كتزاد 100%. نقصنا الغوفوني ب 100%، لا كونتيتي دوموندي كتنقص ب 100%. دونك سي لو كا دو بيان نورمال. هذا راه بيان نورمال. واش كنسي بيان نورمال هنا؟ دونك الجواب الصحيح هو دي اوكان بروبوزيسيون. نتمنى انكم فهمتوا هذه الاكسبليكاسيون. ان شاء الله غنحاول نزيد لكم لي زيكزام اخرين ان شاء الله، سوا براتيك يعني اكزام كلاسيك ولا كي سي ام.